ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط المستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوم ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فما هم ويبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة أجرا كريم إننا نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وأسرارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذا جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم مسلمين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا عليكم لمرسلون وما علينا إلا بلاغ المبين قالوا إنا تاريخا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولنرسلنكم مما عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وإذا أمن أن أقصى المدينة رجلا يسعى فلا يقوم التبيع المرسين تبيع من لا يسألكم أجر وهم مهتدون وما إلينا ألا أعبد الذي تداراني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه إلهات أن يردنا الرحمن بالضر تغني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني أضل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قليلا الجنة قل بيلة قوم يعلمون بما غفر لي ربي وجعلنا من مكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جنة مستماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة وإذا هم خامدون يسارات على الأليم ويأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون لم يروكم أهلا قبلهم من القرون أنهم عليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع الذين مهزرون وآيات اللهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من النخيل وأعنابا وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من
والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآليت اللهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم مثل ما يركبون وإن نخرج فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين وإذا قيل له متقون ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترجعون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضون وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله وقال الذين كفروا للذين آمنوا أن أطيعوا لو يشاء الله أطعما إن أنتم إلا في سلام مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يرجعون ولا يستطيعون توصية ولا إلا أن أهلهم يرجعون ونفخ في الصدور وإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يولانا مما بعثنا من مرقد هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كأنت إلا شهيد وحيد وإذا هم جميع الدنيا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيء ولا تجزون إلا ما أنتم تهتدون إلا أصحاب الجنة اليوم في الشغل الفقيهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم يدعون سلام قولا من رب الرحمن وأمطرت اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وإن اعبدوا إني هذا صراط مستقيم لقد أزلل منكم جبلا كثير أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي لكم تدعون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا عليهم والسبت المستقيم فإني يسرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطيعوا مزيانا ولا يرجعون ومن نعيد الروح ننقصد أفلا يأكلون وما علمهن الشرع إنه هو إلا ذكر قرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أو يروا أنا خلقنا
يبصرون وما يعلمون أو الإنسان إنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وقال من يحيي العظام وهي قل يحيي الذين نشاءوا له وهو بكل خلق عليم الذين جعل لكم من بشر وإذا أنتم منه توقدون أولئك الذين خلقوا السماوات والأرض بقادر على أن يخلقوا مثلا بلى وهو الحق العليم إنما أمره إذا شيء أن يقول له كن فيكون سبحان الذين بينه وملكوت كل شيء وإليه ترجعون